فيها. الحاضر جسر المستقبل لن تبلغه إلا فيها. أفكار للمستقبل مع حذيفة عكاش. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامج أفكار للمستقبل. من الأمور التي باتت مجمعا عليها أن أي سعي باتجاه ما لن يكون مجديا ما لم تكن الأهداف واضحة وواقعية، وكذلك السعي إلى الإصلاح لن يكون مجديا إذا كانت الأهداف غير واضحة أو غير ملائمة أو خيالية منفصلة عن واقع الناس. فلا يكفي أن تكون النية طيبة والأعمال صالحة لنصل إلى تغيير واقعنا وإصلاحه. والأهم من هذا، لماذا تفشل كثير من المحاولات الإصلاحية في تحقيق أهدافها؟ لماذا يفسد بعض الناس وهم يحسبون أنفسهم مصلحين؟ هل الأهداف المثالية مناسبة كأهداف إصلاحية؟ للإجابة عن هذه الأسئلة ولمناقشة موضوع أهداف الإصلاح يسرنا أن نستضيف الدكتور سعد الكبيسي، الباحث في الفكر الإسلامي وصاحب كتاب فاعلية الإصلاح عند الاتجاهات الإسلامية الحديثة والمعاصرة. مرحبا بكم دكتور سعد. أكرمكم الله دكتور. دكتور سعد، السؤال الأول، لماذا لم تتحقق الكثير من الأهداف الإصلاحية؟ حياكم الله دكتور حذيفة. بسم الله الرحمن الرحيم. حقيقة الأهداف الإصلاحية هي تمثل يعني البؤرة المركزية لأي اتجاه إصلاحي. فكل اتجاه إصلاحي لابد أن يكون لديه أهداف إصلاحية قريبة أو بعيدة، تكتيكية أو استراتيجية، يعني إلى آخره، مثالية أو واقعية كما ذكرت حضرتك. لكن حقيقة ما لم يتوافر معيار الفاعلية الحقيقي في هذه الأهداف، فإن هذه الأهداف ستبوء بالفشل مهما كانت أهداف رائعة وجميلة. وهذا المعيار نستطيع أن نسميه معيار الصلاحية، بمعنى هذه الأهداف هل هي صالحة أساسا يعني أن تكون أهدافا يعني في واقع ما؟ هل يصح أن تكون أهدافا لاتجاه إصلاحي ما وفق كما ذكرنا في الحلقة الماضية وفق قراءة الواقع؟ على سبيل المثال، أنت في بلد يعاني من الفقر المدقع والفقر الشديد ويعني في مكان ما، ثم يكون من أهدافك الإصلاحية كأولوية أن مثلا تعظهم وتدعوهم إلى الصبر على هذا الفقر، بينما هذه حقيقة أو حتى الزهد في الدنيا، في حين أنت بالنهاية لا توجه لهم خطاب كيف يخرجوا من هذا الفقر، كيف تبين لهم على الأقل نظرية الإسلام في الخروج يعني من هذا الفقر، يعني بغض النظر عن نظرية الخروج من هذا الفقر، يعني النظرية التفصيلية. لكن أنت هنا حقيقة هذا هدفك هو غير صالح أن يحقق الأثر، ثم بعد ذلك تقول أنا أعظ الناس وأدعوهم إلى أن يصبروا على الفقر، لكن لماذا الفقراء يسرقون؟ لماذا الفقراء يسجنون؟ لماذا الفقراء ينتحرون؟ وهكذا. فهذا مثال يعني قد نعيشه في بقاع كثيرة في العالم الإسلامي الذي يعاني يعني من الفقر، في عدم تقدير الاتجاهات الإصلاحية لهذا الموضوع، حتى نجد أن عددا هائلا مثلا من المصلين يدخلون إلى المسجد والخطيب يعني يتحدث في أشياء بعيدة جدا عن هموم هؤلاء اليومية، يعني هموم طعامهم وشرابهم وملبسهم ودوائهم وسكنهم ومعيشتهم والحلال والحرام والحركة الاقتصادية التي يعني يعيشونها. فإن تطوع تكلم عن قضية الحلال والحرام فقط، وليس عن الأهداف الإصلاحية في المجال الذي يعني هم فيه. جميل.
بعض الإخوة قال لي مداعبا: أنا أحب خطبة الجمعة نعم. في بلد يعني لا يتكلم اللغة العربية ولا يفهم هذه اللغة. نعم. قال لأنها مناسبة رائعة للنوم. يعني طبعا ليس بالتعميم، ليس بالتعميم أكيد يعني أكيد. لكن على سبيل المثال هذا المثال الذي ذكرناه مثلا يغفل مثلا يعني هؤلاء أنه ربما كثير من الانحرافات الأخلاقية التي تحتاج إلى اتجاهات إصلاحية منشأها قد يكون العامل الاقتصادي والفقر يعني، وهذا يعرفه طبعا يعرفه علماء الاجتماع وعلماء الجريمة وإلى آخره. فالهدف ما لم يكن الهدف الإصلاحي ما لم يكن له صلاحية يعني ملامس لهموم الناس فسيكون هدفا إصلاحيا باردا نعم. وغير مؤثر. صحيح، يعني يلبي آلامهم وطموحاتهم. نعم. دكتور، يعني الكثير هناك تراشق تهم بين الحركات الإصلاحية. نعم. يعني يقولون أنت تصلح، تريد أن تصلح وأنت مفسد. نعم. فهناك تراشق تهم، كيف يعرف كل حركة أنها ليست نعم. مفسدة لا قدر الله؟ نعم. في الحقيقة يعني الاتجاهات الإصلاحية الخمسة وتفرعاتها يعني كما ذكرناها نجحت في كثير من الأحيان على الاتفاق على أصول وثوابت الإصلاح، لكنها فشلت في كثير من التفاصيل أن تتفق على ذلك. ولم يعني الناحية النظرية كانت ناجحة، لكن لما ارتبطت في الواقع أصول الإصلاح في أصول الإصلاح يعني في القضايا الإصلاحية يعني مثلا لا يوجد عندنا مثلا اتجاه إصلاحي يقول أن الإسلام ليس صالح لكل زمان ومكان، مثلا الجميع متفق، لكن في الفروع والتطبيقات والفروع هذه الفكرة الرئيسة قد نجد هذه الإشكالات. الإشكال الأكبر ليس هو الخلاف بحد ذاته، وإنما عندما يكون بأبعاد دينية تصل إلى حالة سفك الدم، يعني بعض الاتجاهات أباحت دم يعني اتجاهات صحيح. أخرى صحيح. بزعم أن الاتجاهات الإصلاحية أو أهداف الاتجاه هذا الاتجاه أو ذاك هي أصلا أهداف غير مشروعة. لذلك مؤشر المشروعية لابد أن يتحقق في كل هدف إصلاحي، لابد أن نتأكد تماما أن الهدف هو الإصلاحي هو مشروع. طيب، والهدف المختلف مشروع فيه يعني جائز. نحن لدينا 3 مستويات. لا عفوا، مشروعية يعني مشروع شرعا، يعني بمعنى مؤصل شرعا أنه يجوز شرعا. لدينا هدف متفق على مشروعيته، يعني مثلا الاتجاهات الإصلاحية باتجاه تربية الناس ودعوتهم وإلى آخره. لدينا الخلاف في بعض الأهداف، الخلاف المستساغ المبني على يعني اجتهاد مقبول، يعني هذا يقول اجتهادك صواب وهذا يقول خطأ أيضا، لكن الخلافات غير المبنية على أي أسس صحيحة وعلى أي أصول فقه صحيح، هذا هو الخلاف الذي لا نعتد به ولا نعتبره. لكن الخلاف الاتفاق على الأهداف الإصلاحية على مشروعية هدف ما شرعا، والاختلاف ضمن دائرة الخطأ والصواب والاجتهاد الصحيح، هذا ينبغي أن يكون محترما، يعني يكون محترما من الجميع. المشكلة التي نعيشها الآن وكنا نعيشها أيضا منذ عقود هو أن هذه الاتجاهات الإصلاحية تعتبر اجتهاداتها قطعية وأهدافها قطعية، ولا تضع احتمالية لدائرة الخطأ والظن والمتغيرات، فيعني يصبح عندها هذه المشكلة. طبعا لموضوع المشروعية، يعني موضوع مشروعية أن هدفي هل هو مشروع عند الله تعالى وعند رسوله، يعني هذا قضية خطرة جدا. يعني لماذا؟ لأنه أنا غير الإسلاميين هو يستند إلى العقل، يستند إلى التجربة، يستند إلى الدراسات، فيقول هذا مشروع وغير مشروع، ثم يقننه، يذهب إلى تقنينه مثلا في البرلمان وما إلى ذلك. لكن الخطورة عند الاتجاهات الإسلامية أنك عندما تضع لي هدف إصلاحي فإنك تقول أن هذا هو الذي يريده الله ورسوله. صحيح.
يعني هنا الخطورة صحيح. أو كما عبر ابن القيم يعني الموقعين عن رب العالمين، يعني كأنك توقع عن الله يعني في هذه القضية لخطورتها. فهنا الهدف الإصلاحي يعني الهدف الإصلاحي ينبغي أن يكون مشروعا. خذ مثالا في قضايا الحريات مثلا، نجد الآن فوضى عارمة ما بين من يفتح لك فتحة ضيقة جدا في مجال الحريات وما بين من يفتحها على يعني مصراعي، أو مثلا في قضايا الجهاد مثلا، يعني القضايا الجهاد مثلا الأصل الجهاد هو ثابت عند كل الاتجاهات، لا يوجد يعني حتى حق الدفاع عن النفس حتى عند غير المسلم هو يعني موجود، لكن مع من وضد من وكيف وأين ومتى، هذا هي التي تختلف يعني فيها التقديرات. فلا بد أن أتأكد من كونه مشروعا، وهنا تبرز خطورة الفتوى وخطورة، وأن أقول في أدبيات معينة أن هذا هدف إصلاحي، هذه فتوى بحد ذاتها. صحيح. نعم. دكتور، بالنسبة للأهداف، يعني متى نقول أن هذه الأهداف ثابتة؟ متى نحدد الهدف الثابت من الهدف المتغير؟ نعم. حقيقة يعني احنا واحدة من مؤشرات فاعلية الأهداف الإصلاحية بين قوسين الكبرى، الأهداف الكبرى والاستراتيجية هي الثبات. يعني أنا مثلا توحيد الله تبارك وتعالى وأنا أدعو الناس، يعني ينبغي أن يكون هدف، يعني لا يمكن في يوم من الأيام أن أتنازل عنه لصالح مثلا شخص يعبد حيوان فأقول هذا شيء صحيح. طبعا هنا لا أتكلم كيف أتعامل معه، لا أقول كهدف. يعني أنا التوحيد عندي يعني أن أعبد الله، يعني هدف، وهو هدف الأنبياء جميعا. لكن هناك أهداف التي تدخل ضمن دائرة المتغيرات، ضمن دائرة التكتيكات أو المرحلية كما هو في علم التخطيط. لا، هذه أهداف أنا أعمل لها تحديث وتطوير باستمرار. لكن فعالية الأهداف الكبرى يعني ينبغي أن تكون موجود. مثلا التعايش ضمن مجتمع فيه تنوع مذهبي وطائفي وديني، هذا هدف من الثوابت أنا لا يمكن أن أتخلى يعني عنه في يوم من الأيام. لكن هناك تفاصيل، مثلا تفاصيل في إدارة الدولة، تفاصيل في نظام الحكم، هذه ضمن الأهداف السياسية المتغيرة، هي أهداف إصلاحية لكنها متغيرة وليست ثابتة. جميل. نعم. دكتور سعد، أحيانا يعني عندما نستمع لبعض الأطروحات الإصلاحية نجد تضارب وتصادم، يعني يشعرك بأن هذه المجموعة لا تعرف ماذا تريد. أحيانا تؤكد كما ذكرتم منذ قليل، يعني أحيانا تؤكد على شيء وبعد قليل ربما تنقضه. نعم. أو بعد سنوات ببرنامج آخر ربما تنقضه. فكيف يعني ما هو المؤشر، ما هو المعيار الذي يضبط هذا الموضوع؟ أسمع إن شاء الله منك جوابا بعد فاصل قصير. أعزائي المشاهدين، فاصل قصير فابقوا معنا. أفكار المستقبل. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين، نعود ونستكمل حوارنا مع الدكتور سعد الكبيسي حول أهداف الإصلاح. دكتور سعد، قبل الفاصل كنا نتساءل عن موضوع، يعني عندما نرصد بعض الاتجاهات تجد هناك نوع من التخبط بالأهداف. نعم. يعني أحيانا خطاب تصالحي، أحيانا خطاب صدامي، يعني تشعر أن هناك تخبط بالأطروحات. نعم. هو في الحقيقة يعني السبب في ذلك هو عدم الوضوح والقياس في أهداف الإصلاح. أهداف الإصلاح كلما كانت يعني واضحة ومقاسة، ويعني القيادات والأتباع وأفراد أي تيار واتجاه ومؤسسة هم يعرفون ما هي هذه الأهداف تحديدا، كلما كانت أقرب للتحقق، كلما كانت أقرب للتفهم، وكلما سلمت من التناقض اللي حضرتك تشير إليه. لكن عندما تكون هناك عشوائية وفوضى وضبابية،
يعني تجد القائد يفعل فعلا ثم يفعل نقيضه يعني بعد مدة. وتجد هذه المؤسسة تشتغل بمسارات يعني متناقضة. أحيانا دكتور يظهر هذا بتصريحات مختلفة من القيادات. بالضبط. يعني قائد يتكلم شيء يأتي قيادي آخر في منطقة أخرى ويتكلم. عندما ترى مثل هذه الحالة اعرف أن المشكلة هي في الأدبيات وعدم وضوح وقياس الأهداف الإصلاحية الموضوعة، فيصبح التصريح يعني ابن لحظته يعني في نفس التوقيت. عندنا طبعا أمثلة كثيرة يعني في هذا الموضوع، مثلا التصريح في القضايا المحلية والقضايا العالمية والعلاقة يعني فيما بينهما، في قضايا المذهبية والقومية، حتى في قضايا يعني تصل إلى حد القضايا مثلا مثل قضايا التربية. يعني بمعنى مثلا أنت عندما تضع أهداف إصلاحية تستهدف فيها فقط السابقين بالخيرات، يعني فأنت المقتصدين والظالمين لأنفسهم، يعني ربنا تبارك وتعالى يقول ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا لعبادنا، يعني كلهم جمهور المسلمين، فمنهم ظالم لنفسه عنده ذنوب وكبائر، ومنهم مقتصد، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. فلما تضع أهداف اصطفينا من عبادنا فهي الجميع مشمول بها، حتى لو كان صاحب ذنوب، مسلم صاحب ذنوب. لكن لما أهدافك الإصلاحية أنت واضعها للسابقين بالخيرات، فمن الطبيعي أنت لن تؤثر في المقتصدين ولن تؤثر في الظالمين لأنفسهم. ولما تضع أهداف فقط للظالمين أنفسهم فلن يأتي إليك المقتصدين ولا السابقين بالخيرات. فهذه الأهداف هنا يبرز دور الفكر، يبرز دور الأدبيات، يبرز دور رسالة المؤسسة، رؤية المؤسسة، رؤية هذا الاتجاه الإصلاحي. وللأسف نجد هذا التناقض والتضارب كما شخصت حضرتك عند كثير من هذه الاتجاهات الإصلاحية بغض النظر عن تسمياتها. جميل. دكتور، أحيانا نجد يعني بالأهداف جنوح للأهداف المثالية. نعم. يعني ماذا تجنح بعض الاتجاهات لأهداف مثالية بعيدة جدا عن الواقع؟ نعم. السبب في ذلك أولا هو سبب نفسي وعاطفي، يعني قبل أن يكون سبب فكري. يعني الإشكال هو هنا الهدف الإصلاحي الفاعل ينبغي أن يكون فيه إمكانية التحقق. كل هدف إصلاحي لا يمكن له أن يتحقق على أرض الواقع فهو أنت مجرد تضيع الوقت. أسباب ذلك في الأصل نفسية وعاطفية، أني أريد كل شيء أقرأ عن الدين أريد أن أطبقه في الواقع دون أن أنتبه إلى محددات هذا الواقع أو محددات الاتجاه والمؤسسة التي أعمل فيها. كمن يريد مثلا في سيارة يعني سيارة منهكة وتعبانة وكذا، تريد أن تصل إلى نفس الوجهة التي تصل إليها سيارة المرسيدس مثلا، يعني وبذات السرعة، وهذا لا يمكن أن يكون. السبب يقول لي ليش؟ لأنه يقول أنا واضع هدف نفس نفس هدف المرسيدس، لكن يا أخي أنت لا تملك المرسيدس، فلن تصل بنفس الطريقة ولا بنفس الوسيلة. فبالتالي الهدف الإصلاحي ينبغي أن يكون يعني فيه قابلية التحقق، لكن نفسيا وعاطفيا والغيرة على الدين والغيرة على الإصلاح، غالبا العاملون في اتجاهات الإصلاحية يملكون غيرة على الدين ويريدون للإصلاح أن يكون موجودا، فيظنون أن كل ما يقرؤونه ينبغي يعني أن يطبق، ويتجاهلون الوضع الحالي يعني. فهذه واحدة من الإشكالات الكبرى التي يعني نقرأها. فبالتالي يعني أنا ممكن بخطبة عصماء أو بحماسة زائدة أقنع دكتور حذيفة بصواب فكرة وهي الحقيقة صائبة، لكن هل يمكن تطبيقها أو لا؟ هنا هو المحك، وهنا يبرز العامل الثاني اللي هو غياب الفكر
الذي يفرز الصحيح من السقيم. قلنا العامل الأول اللي هو نفسي وعاطفي، يعني وجود العامل النفسي والعامل. العامل الثاني هو يعني العامل الفكري وعامل الوعي، عندما يغيب حقيقة فتحدث عندنا مثل هذه المشكلة. جميل. دكتور، أيضا عندنا بالمقابل هناك يعني خطاب تقريبا يريد أن يتماهى مع الواقع، وتسويغ هذا الواقع وتبرير هذا الواقع، وكأن السقف في هدفه أن يصبح جزء من هذا الواقع. يعني ما هنا الخلل هنا أيضا؟ نعم. التكيف دكتور لأي اتجاه إصلاحي هو مقصد مشروع في البدايات، لكن ليس في النهايات. يعني بمعنى أنه من حق الهدف الإصلاحي، أي هدف، أي مؤسسة، أي اتجاه، أي تيار، حتى الدول من حقها أن تتكيف مع العالم، يعني في العالم الذي تعيش فيه. لكن هذه في البدايات، لكن النهايات ينبغي أن يكون هذا الهدف يطمح للأفضل، وإلا لم يكن هدفا إصلاحيا. يعني أنا ليس الهدف الإصلاحي هو فقط أن أندمج أو أن أتكيف، بل لابد أن ينتقل إلى حالة، يعني إلى حالة أفضل. لكن أنا لو كنت أريد من مجتمع ما، أريد أن أنقله إلى هدف إصلاحي مثالي وعالي وطموح، دون أن أتكيف معه، دون أن أصبح جزءا منه وأن أندمج في نسيجه، فهذه ستكون هناك يعني مشكلة، يصبح هذا الهدف أيضا غير فاعل. إذا نبدأ بالواقعية وننتهي إلى المثالية التي نريدها أو نتغيرها. هي ليست مثالية بمعنى أنه على الأقل الطموح، الهدف الإصلاحي الطموح، نبدأ بالاندماج. يطمئن الناس أننا نملك هدفا إصلاحيا يعني معهم. يعني وحقيقة في هذا السياق أنا يعني أنبه على قضية ربما لن يوافقني عليها كثير من المشاهدين، وهي قضية أن الناس دائما هي يائسة من المسار الحكومي ومسار الدول. بل أنا أقول إن كثير من الاتجاهات الإصلاحية لديها أهداف إصلاحية. كثير من الدول تتعاون يعني في تحقيق هذه الأهداف الإصلاحية، لكن حقيقة طبعا هناك من الدول الفاشلة التي هي يعني تجرم أي اتجاه إصلاحي، لكن حقيقة هناك من الدول التي تتجاوب مع كثير من الأهداف الإصلاحية لو أحسن يعني الدخول إليها، واطمأنت هذه الدول أن هذه أهداف إصلاحية هي لا تريد تنقلب عليها الحلول الجذرية والكذا. يعني نقدر هذا الأمر، لأني أجد عند كثير من اتجاهات الإصلاح بينها حاجز حديدي، بئس العلماء على أبواب الأمراء وكذا. هذا حقيقة ليس على إطلاقه. هناك كثير من الفرص التي تمنحها يعني الدول العاقلة والدول يعني من الممكن. دكتور يعني سعد، لعل كلمة عاقلة تحتاج إلى خطين تحتها. يعني لو وجدت دول عاقلة أظن أن الدعاة الصادقين لن يعني يبتعدوا عنها، لكن يجدوا أن أناس متآمرين، أناس منقلبين، أناس مفسدين. لست في سياق الآن نقد هذه الدول، لست في سياق بيان فسادها، يعني لعل في سياق هناك إشارة للدكتور فريد الأنصاري رحمه الله تعالى، المفكر المغربي، ظاهرة تسمى الفجور السياسي، حيث إن الحكومات تعتبر أن إفساد المجتمع دينيا وأخلاقيا جزء من تجفيف منابع المعارضة. المعارضة الإسلامية تقتات على المتدينين، فهم يضربون التدين لتجفيف المعارضة. وفي الوقت نفسه هناك دول كثيرة في وزاراتها هناك بنود ومساحات أنه من الممكن أن تلتقي مع كثير من الاتجاهات الإصلاحية. يعني لا ننفي هذا ولا ننفي هذا. صحيح. يعني الفجور السياسي موجود، الفساد السياسي لهذه الدول والحكومات موجود، لكن هل هو على إطلاقه؟ هل لا توجد فرص يعني في هذا السياق أو ذاك؟ يعني جميل. نعم، أنا قلت لك هي مسألة خلافية، ويعني
قلت لك كلام استباقي أن كثير من المشاهدين ربما سيختلف معي. لا الآن وضحتم وجهة نظركم يعني نعم، واضحة. لكن أنا ممكن أن أسوق يعني الاستفادة من أي هامش نعم. ممكن أن نستفيد منه. أي هامش ممكن تستفيد منه، وممكن أضرب لك مثال اتجاهات إصلاحية كثيرة لا يتسع المجال الآن مثال يعني كأسماء للاستفادة دعنا من الأسماء لأنه هي إما أن تذكر جملة يعني يسهف فيها أو لا، حتى لا يساء فهم هذه النقطة يعني. جميل. دكتور، يعني ربما بعض الأطروحات أو بعض الأسئلة تقول لماذا لا نرى ثمرات هذه الأهداف؟ نعم. يعني بعض الحركات مضى عليها عقود وهي تعمل، أين هي ثمارها الآن؟ إلى الآن لم نشاهدها. لاحظ هناك مفارقة غريبة، أن معظم الاتجاهات الإصلاحية تقول نحن نتبع مجددين، لكن هم يجمدون على أدبيات هؤلاء المجددين، وهذه مشكلة بحد ذاتها، خصوصا في القضايا المتغيرات. يعني هو لكل اتجاه من حقه أن يثبت على أصول أي اتجاه إصلاحي، أصول الأدبيات للمجدد الذي يتبعه، لكن الإشكال يبدأ التراجع عنده عندما يجمد حتى على الوسائل وعلى الأدوات، فبالتالي تصبح هذه الأدوات وهذه الأدبيات وهذه الأهداف تناسب الماضي، لكنها لا تناسب الحاضر ولا تناسب المستقبل. فالهدف كلما كان مناسبا للحاضر والمستقبل القريب والبعيد سيكون هدف إصلاحيا فاعلا. جميل. دكتور سعد، بقي معنا نصف دقيقة تقريبا، نريد بهذه النصف دقيقة تلخيص لما ذكرنا. نحن نقول أن يعني بتلخيص شديد الأهداف الإصلاحية لأي اتجاه لن تكون فاعلا ما لم يتوافر ويتحقق فيها معيار الصلاحية، وهذه الصلاحية لا بد أن تكون وهذه الأهداف لا بد أن تكون يعني مشروعة، وأن تكون ثابتة في أصولها، وأن تكون واضحة ومقاسة، ويعني أن تكون ممكنة التحقق، وأن تكون تطمح للأفضل، وأخيرا أن تراعي المستقبل وعندما توضع هذه الأهداف لكي تكون فاعلة أكثر. شكرا دكتور سعد، حياكم الله. وأنتم أعزائي المشاهدين أشكر لكم حسن متابعتكم، دمتم بخير، السلام عليكم ورحمة الله. اغرس أفكار المستقبل بتراب الحاضر واسقيها